مثلت للعدو الإسرائيلي معركة تدور على الأرض. توحد اليسار واليمين الإسرائيلي في جبهة واحدة ضدها. قال الإسرائيليون أنها تهدد الوجود الإسرائيلي وتدعو إلى إبادة اليهود ورحيلهم ونفيهم ورميهم في البحر. أيها المارون، قصيدة أم غارة عسكرية؟ في أغسطس 2014 خصص الكنيسة الإسرائيلي جلسات لمناقشة قصيدة عابرون في كلام عابر للشاعر الفلسطيني محمود درويش، والتي جاء في مطلعها: أيها المارون بين الكلمات العابرة، احملوا أسماءكم وانصرفوا، واسحبوا ساعاتكم من وقتنا وانصرفوا، وخذوا ما شئتم من زرقة البحر ورمل الذاكرة، وخذوا ما شئتم من صور كي تعرفوا أنكم لن تعرفوا كيف يبني حجر من أرضنا سقف السماء. ويومها لم يتمكن الكنيسة الإسرائيلي من إصدار قرار بمنع القصيدة التي ظلت الأكثر إيلاما للإسرائيليين. وقد تجلى الفزع الإسرائيلي وهستيريا القلق من قصيدة محمود درويش في أن درويش هاجم فيها الاحتلال بالحقائق، وفضح التاريخ المزيف بالتاريخ الحقيقي، ومحى الواقع المفروض بقوة السطو المسلح بسطور من الحقيقة التي حاول اليهود طمسها بالأسماء العبرية وبالمستوطنات الحجرية. إذ يقول في جزء آخر منها: أيها المارون بين الكلمات العابرة، كدسوا أوهامكم في حفرة مهجورة وانصرفوا، وأعيدوا عقرب الوقت إلى شرعية العجل المقدس أو إلى توقيت موسيقى المسدس، فلنا ما ليس يرضيكم هنا فانصرفوا. القصيدة المقاتلة. حروف القصيدة والحقائق التي سردها درويش فيها استفزت كل الإسرائيليين الذين شنوا حملة صحفية وإعلانية واسعة ضدها بعد ترجمة القصيدة إلى اللغة العبرية. كذلك توحد اليسار واليمين في جبهة واحدة تحت ادعاء أنها قصيدة تهدد الوجود الإسرائيلي. أيها المارون بين الكلمات العابرة، وتدعو إلى إبادة اليهود ورحيلهم ونفيهم ورميهم في البحر. ووصل الأمر إلى أن اتخذها اليمين الإسرائيلي إعلانا انتخابيا. وأكثر من ذلك، فقد استشهد بالقصيدة إسحاق شامير رئيس وزراء الاحتلال الإسرائيلي آنذاك خلال جلسة للكنيست بتاريخ 28 من أبريل 1988 كدليل على أن الحوار مع منظمة التحرير الفلسطينية مستحيل، وأن العرب يريدون رمي إسرائيل في البحر ولا يعترفون بوجودها. أيضا أعلن الصحفيون الإسرائيليون حربا على محمود درويش وقصيدته. وتابعت معاريف ثاني أكبر الجرائد اليومية الإسرائيلية القصيدة، ونشرتها على صفحتها الأولى مترجمة ومرفقة بصورة درويش وبمقال يعلوه عنوان: الشاعر محمود درويش يدعو إلى طرد اليهود من البحر إلى نهر الأردن. كذلك وصفت القصيدة بالقنبلة وبالخطر وبالطاعون من قبل الإسرائيليين، وفسرت بأنها تتحدث عن محو كامل للوجود الإسرائيلي. حكاية درويش مع ملحمته الشعرية. أوضح درويش أن قصيدته تدعو إلى إنهاء الاحتلال وتدور حول الانتفاضة في الأرض المحتلة وتنادي بإقامة دولة فلسطينية. وجزم درويش أنه يعني ما ذهب إليه الإسرائيليون تماما، والذين كان جزء كبير من حملتهم على القصيدة غضب من شخص درويش نفسه الذي طالبهم بالخروج من أرضه قائلا: أيها المارون بين الكلمات العابرة، آن أن تنصرفوا وتقيموا أينما شئتم، ولكن لا تقيموا بيننا. آن أن تنصرفوا ولتموتوا أينما شئتم، ولكن لا تموتوا بيننا، فلنا في أرضنا ما نعمل، ولنا الماضي هنا، ولنا صوت الحياة الأول، ولنا الحاضر،
والحاضر والمستقبل، ولنا الدنيا هنا والآخرة. مر أكثر من 30 عاما على قصيدة عابرون في كلام عابر التي نظمها الشاعر الفلسطيني محمود درويش في بداية عام 1988 إثر اندلاع الانتفاضة الفلسطينية الأولى في 8 ديسمبر عام 1987. ومع ذلك ما يزال وقعها مزلزلا سواء في قلوب محبي درويش وكلماته أو بالخوف الذي يستشعره فيها المارون على أرض ليست لهم ولن تكون. وربما أكثر ما استفزهم فيها خاتمتها، إذ يخاطبهم درويش قائلا: فاخرجوا من أرضنا، من برنا، من بحرنا، من قمحنا، من ملحنا، من جرحنا، من كل شيء، واخرجوا من مفردات الذاكرة أيها المارون بين الكلمات العابرة.